كيقول المختار في المغرب ما خليت حتى طريق ما شديتهاش، الشمال، الجنوب، الطريق الوطنيه، l'autoroute، ديما شاد الطريق. ديما كنسمع من الشوافريه صحابي كل واحد اش كيعاود، قصص وقصص طراو لهم في الطريق، ولكن عمرني ما تخيلت انه حتى انا غتكون عندي قصه اليوم جاي نحكيها لكم. ولكن كما ديما ما تنساوش الاشتراك والاعجاب في القناه. يلا على بركه الله نبداو القصه. قصتنا اليوم اللي غادي نرويها بلسان المختار. كيقول انا في عمري 39 سنه، عندي ثلاثه ديال الوليدات، خدام شيفور ديال الكاميو، حياه طبيعيه. كنت كنخدم عند الناس، ديما نخدم عند هذا نخدم عند هذا، وهذا الامور كتطور حتى لواحد النهار جمعت شي بركه وانا نقول علاش ما نديرش ديالي. مشيت دفعت في واحد الكاميو تقديتو. هذاك الكاميو كان هو وجه السعد عليا، صافي فرحان بيه طالع بيه للسما، ولكن بقاو ليا شي تريطات خصني نخلصهم. داكشي علاش وليت كنخدم ليل ونهار، دايما خدام كافي مع الوقت ومضارب مع الوقت باش نصور طريف ديال الخبز نجيبو لوليداتي ونجيبو للدار. غدوز الايام، واحد النهار عيط عليا واحد السيد سميتو دريس. الدريس هذا كنعرفو من شحال هادي، ماشي ديك المعرفه ديال ديما. علاش؟ حيت هو اصلا كيمشي برا المغرب بزاف، كيمشي برا المغرب ويعاود يرجع، يمشي ويعاود يرجع، وانا ديما مسافر في الكاميو كنتلاقاش انا وياه بزاف. المهم عيط ليا داك السيد دريس، السلام السلام، قال لي واش تقضي لي واحد الغرض الله يرحم الوالدين، الا كنتي في كازا نتلاقاو، بغيت ندوي معاك. قلت له انايا مرحبا. كنت ديك الساعه انا يلاه راجع لكازا، يلاه ريحت مع ماني الدار شويه، صافي تلاقيت معاه، قلنا نديرو قهوه، مشينا تقهوينا، ريحت انا وياه. كي داير؟ بخير، كلشي بخير. قال لي واش باقي كتمشي للجواي ديال العيون؟ قلت ليه، قلت ليه نيت انا دابا عندي شي سلعه السيمانه الجايه غنديها للداخله. قال لي الا تقدر تقضي لي واحد الغرض وبحلاوتك نخلصك مزيان وكلشي. قلت ليه مرحبا. قلت ليه واش شي رحيل ولا شنو؟ قال لي لا لا، قال لي ميكا صغيره غتمشي للعيون غديها للسيد، سير نتايا للداخله قضي الغرض ديالك، نزل السلعه المسائل، ملي تكون راجع دوز عند داك السيد نفسه، هو غيعطيك ميكا اخرى وجيبها ليا لهنا. قال لي انا راه غنكون ديك الساعه انايا ما غنكونش هنايا في البلاد، قال لي خليها عندك واحد السيمانه ولا جوج سيمانات نجي ناخذها عندك. انا ديك الساعه بحال دخلني شويه فيه الشك، قلت ليه ياك ما يكون فيها شي حاجه ولا هادي، راك عارف انا راه عندي وليدات وما. قال لي الله الله يا ودي، قال لي نعطيها لك قلبها، وإلا كان شي حاجه ولا هادي راك عارفني انايا، عارف الدار عارف كلشي، جيب لي البوليس لعندك الشتا. قلت ليه لا حاشا وهادي صافي، هو تقبلها ماشي زعما خداها، حيت حتى انا راه حقي هذاك، راه فاش كتكون غادي في الطريق يعطيك شي واحد شي امانه ولا هادي، راه ديما بنادم كيخاف، راه كتشوفوا شحال ديال الحوادث كيطراو. وداكشي اللي كان، مشيت خديت الامانه عند السيد، شديت الطريق ديالي عادي طبيعي، وصلت العيون. وصلت العيون صونيت على السيد الاخر اللي غيشد عندي الامانه. السلام، انايا راه من طرف السي دريس كذا. قال لي راه كاين هو ماشي في العيون، في العيون كاين في واحد البلاصه برا العيون شويه كيقولوا لها فم الواد. مشيت عنده حتى لتما، ديت ليه الامانه ديالو. قال لي صافي، قال لي متى غادي ترجع ليها؟ قلت له انا واحد يومين ولا 3 ايام تقريبا ونرجع ليها. قال لي مرحبا. داكشي اللي كان، مشيت كملت انا طريقي تاع الداخله، مشيت تمايا نزلت السلعه، امور بخير صافي. تميت راجع شاد الطريق، جات تركت السيد هو الاول، مشيت شديت عنده الامانه. انا شنو كنت كنتحرك، كنت كنصحاب انا غدي ليه هاديك غيعطيني هو شي حاجه اخرى ولا هاد، صدق هو عطاني الامانه كيما ديتها ليه كيما رجعتها، نفس ميكا فيها شي تخربيق بحال شي شال ولا شي حاجه وهادي، انا ما فهمت والو في داكشي. خديتها شديت الطريق ديالي، تميت غادي بخير ما عليا ما بيا. وصل الليل غادي طلق ليا مزيكا، يعجبني انا نتمزاك في الليل، تمزاك. انا اصلا الكاميو داكشي بحال قلتي ماشي غير مهنه، واحد بحال العشق. ما عليناش، طالق المزيكا ديالي. بخير. شوية كيبان لي واحد الراجل شارف واقف في الطريق، لابس واحد الجلابه وهادي. انا ضربت عليه، اش جاب هذا لهاد الخلا؟ هذا غا خلا والقفار، ما كاين والو. اش كيدير هذا واقف هنايا؟ كيشير ليا، بدا كيشير ليا. انا الصراحة ما بغيتش نوقف ليه. علاش؟ راكم عارفين واحد في الليل وهادي كيكون داك الجو وداك الشيء، والطريق خايبه، الطريقة صعيبه. شفت بحال هكا بدون شعور كنلقى راسي وقفت ليه، ما عرفتش كيفاش. انا في الداخل ديالي ما باغيش نوقف ليه، ولكن لقيت راسي وقفت. وقفت طليت بحال هكا، لقيت راسي وقفت. وقفت طليت من الشرجم، قلت ليه: الحاج، فين غادي؟ قال لي: الله يرحم الوالدين، وصلني معاك شوية للقدام. قلت ليه: واخا. صافي، كيبان لي راجل كبير وهادي، وانا ننزل من الباب باش نمشي نحل ليه. عارف البيبان ديال الكاميوات كيكونوا، قلت نمشي باش نحل ليه الباب الاخر. ديك النزله اللي نزلت انا كنلقى الراجل ما كاينش. ويلي، كندور بحال هكا كنشوف كاينش، غبر ليه الاثر. انا في ديك اللحظة ما يمكنش، واحد الخلعه، الله يا ودي، انا راه هضرت معاه، شفتو بعينيا. ما عليناش، قلت نمشي نزيد في حالي قبل ما تخرج لي شي حاجة اخرى. ولا طلعت للكاميو، سديت الباب، يلا غادي نديماري، ندور بحال هكا حدايا كنلقى الراجل جالس حدايا. ويلي، واحد الصدمه، ما قدرت ندوي، تجمدت بلاصتي. شوية بديت كنقنع راسي، كنقول لا، راه في ديك النزله انا فاش نزلت باش نحلي الباب هو مشى ضرب الدورة وطلع. صافي، بحال اللي قلتي ومنطقيه هي، ولكن ديك السرعة بديك الطريقة ما فهمت والو. المهم انا لطفت الجو، قلت له: مرحبا الحاج، فين غادي بالضبط؟ نيت باش نفتح معاه شوية الهضره. ما جاوبنيش، بقى ساكت وكيشوف قدام. حسيتو ما جاوبنيش، داكشي زاد عليا، ما فهمت والو. زدت شوية في الموسيقى نحيد عليا الخلعه، نسمع شي صوت اخر بعدا حدايا. صافي، تمينا غاديين في الطريق، سير سير سير، واحد شوية ويقول لي: وقفنا هنايا. داك الشير بيديه، قال لي: وقفنا هنا. وقفت، اشنو كاين تما؟ الخلا والقفار، ما كاين حتى شي حاجة نهائيا، والو. فين غيمشي هذا؟ فين نزل؟ فين غيزيد؟ فين؟ صافي، وقفت، قلت اللهم غي يمشي بعدا يحيد من حدايا. انا راه في ديك الخلعة وفي ديك الحاله، حيت هذاك انسان ماشي طبيعي الا كان انسان بعدا. نزل، تميت غادي شاد الطريق، شاد الطريق، مشيت مكسيري باش نبعد منه. كنشوف فيه راه غادي غا في الخلا. صافي، شديت الطريق بحال هكا، شوية بدات كدوز الطريق، بدا داك الادرينالين كيهبط، بديت كنرجع تاني، راه هادشي normal عادي. تميت غادي طالق المزيكا، الدنيا بخير. فواحد اللقطة غادي انايا صعيق حتى كنديرها، كيبان ليا هذاك الراجل نفسه واقف على الطريق، او واقف وكيشوف. الله يا ودي، يلاه نزلت السيد، واش هو؟ واش ماشي هو؟ ياك ماشي واحد كيشبه ليه؟ ياك ماشي حاجة هادي؟ المهم داكشي بدا كيلعب ليا تاني في دماغي. حيدت المزيكا، طلقت القران، صافي، باش بلا ما الا كانت شي حاجة ماشي طبيعية تحيد. صافي، تميت غادي عاوتاني في الطريق، سير سير، واحد شوية عاوتاني كنلقاه كيشير ليا. هاد المرة كسيريت، ما يمكنش، قلت مستحيل غادي نوقف ليه. علاش؟ حيتاش هذا راه ماشي بشر. غادي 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 وزربان، كنتسنى غير يبان ليا شي station باش نوقف فيه، حيت ما يمكنش انا نكمل الطريق في ديك الليل. خرج ليا انا هاد خونا كل شوية خارج ليا من قبط، كل شوية داكشي ديال الرعب. بقيت غادي غادي شوية وانا نلقى واحد station، عرفتي راه بحال الرحمه، كيبان ليا الضواو ديالو، واحد الفرحة واحد الفرحه. وصلت داك station، صافي، فيه الكيران، فيه الناس، كاينه الحركه، كاين الشوا، هذاك الدخاخن. بان ليا داك سميتو رجعات فيا انايا الروح. مشيت تمايا ريحت، قلت غنبقى انا مريح هنايا حتى الصباح، حتى يصبح الحال، ما يمكنش انا نسوق في الليل. ريحت تمايا، خديت قهيوه، ريحت مع راسي، ما مصدقش شنو اللي طرا ليا. كنقول الله يا ربي الله، شنو درت انايا؟ كيفاش تا واش شي عين على هاد الكاميو؟ وهز ما عرفت انا، ما عرفت كيفاش داكشي، واش يمكن غير تهيؤات ولا شنو. بقيت في داك station، صباح الحال، وصل الفجر بعدا، مشيت صليت. كاين واحد الجامع صغير تما دايرين في داك station، صليت فيه. وهادي كيقول لي واحد الراس، نقول نبدا نعاود للناس تما شنو طرا ليا، شنو طرا ليا. كنقول بنان ما يصدقكش، غيقولها كذاب. ما عليناش. وصل الصباح، طلعت الشمس، صافي كاين الرواج، الطوموبيلات في الطريق. شديت الكاميو تميت شاد الطريق، شاد الطريق ما كيخرج ليا والو، بخير، الشمس، الامور كاملة بخير. بقى فيه داكشي اللي بقى ليا في بالي، داكشي اللي طرا البارح، داكشي اللي طرا في الليل بقى ليا في بالي، ولكن مرتاح. علاش؟ حيت كتشوف الشمس كاين الرواج، كاينه الدنيا محركة، ماشي بحال الليل وشاد الطريق بوحدك. المهم غادي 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 بخير، بقيت كنقرب شوية انايا، واحد اللقطة تفرقع عليا الرويضه ديال الكاميو. ويلي، ولكن هذه عادية كطرا، فهمتي؟ ماشي شي حاجة اللي خارجه على المألوف، يعني يا ما طرات. صافي نزلت، بديت كنقاتل المسائل باش نمثلها لعيبات. شوية ويجي عندي واحد السارح كيسرح الغنم، جا عندي قال لي السلام عليكم، قلت له وعليكم السلام. قال لي ياك لاباس؟ قلت له لا والو، ها الرويضه وهادي وكذا. سكات بحال هكا شوية، بدا كيبتسم، كيقولها بواحد الطريقة مستفزة، قال لي ديك اللعيبة مازال ما شتي والو. قلت ليه كيفاش؟ قال لي شتي داكشي اللي شفتي البارح هذيك غير البديه، قال لي مازال غتشوف الويل الكحل. قلت ليه كيفاش؟ انا يلاه باغي نفهم منه، ويتم غادي بحال هكا، يلاه كنقول انا كندوي معاك الشريف، ويتم غادي شوية ويغبر. في ديك اللحظة جمد ليا الماء في الركابي، صافي ما بقيتش انا مع البشر، هادشي راه ماشي بشر، راه واحد بدا يخرج ليا يطرط عليا في الطريق في الليل، هذا جاي ليا بالنهار كاع، جاي معاه الغنم وجاي معاه ولو. المهم قعدت ديك الرويضه، طلعت في حالي، زدت شديت الطريق، كنقول امتى غنوصل يا رب العالي، باغي غنوصل. انا لحد الان ما بغيت نفهم انا شنو داير، انا شنو درت في هادشي كامل، علاش انا كيطرا ليا بحال هكا. صافي طلعت للكاميو انايا، شديتها جبده وحده، توصلت للدار، ما عقلش كيفاش مشيت، كيفاش فين ومشيت، من طريق شديت شنو، دماغي ما كاينش هنا. كتشوف كاع هادشي اللي طرا عليك، الرعب انت عايشو بالليل وعايشو بالنهار، والشيء كيبان ما عندوش النهاية لحد الان، بالك باقي هادشي غادي وكيزيد. وصلت للدار، انا وصلت ماشي وجهي محيد منه الدم، وجهي صفر. المهم دخلت، طلبت التدويشه، حطات لي المدام داكشي اللي قسم الله، كليتو، مشيت بغيت نريح كاع شوية نرتاح، مشيت تكيت، حطيت راسي على المخدة، يلا بديت كنتسهى، كديني داك الحلمة، يلا كيديني داك النعاس. شوية ويوقف عليا عاوتاني داك الراجل الشارف اللي لقيتو في الطريق في الحلم. وعرفتو ديك الحلمة اللي ماشي داخل في الحلم عارف راسك كتحلم، لا، ديك ما عارفها بانها حلمه، ما عارفها بانه واقع، ما عارفها. صافي جا عندي في الحلم، هز عليا واحد العصا بحال كيبغي يشنير عليا بها، بحال كيبغي يضربني بها بحال هكا، كيقول لي لوح عليك داك البلا مختار، لوح عليك داك البلا يا المختار، لوح عليك داك البلا قبل ما يعجبك الحال يا المختار. صافي مع ديك اللقطة ضربات لي انا الفيقه، ما عرفت انا واش حلم ولا علم ولا شنو. ولكن داكشي مبغاش يخرج لي من بالي. كيفاش لوح عليك داك البلا؟ اش من بلا؟ اش من بلا اللي انا عندي خصني نلوحو؟ بقيت كنفكر كنفكر كنفكر، والو. صافي داز داك النهار. الغد ليه عاوتاني فين ما الناس نحط راسي كيجيني نفس السيد يقول لي لوح عليك داك البلا. وليت لدرجة وصلت انني وليت ما كنبغيش النعس، كنبقى حتى ديك اللعيبة ديال يغمى عليك بحال هكاك، صافي حتى كطيح هكا وكيخرج ليا تاني في الحلم. عذبني ديك الساعة دوك الايام، لوح عليه داك البلا المختار، لوح عليك داك البلا المختار. بقيت كنفكر كنفكر في الدماغ ديالي، كنفكر من بلاش من بلا، يطيح لي في البال هذاك الاماني ديال داك السيد. وفعلا مشيت حليت ديك الميكا، جبت داك الشال وبديت كندقق في داكشي مزيان، كنلقاه بحال مكتوب فيه بشي طلاسيم ولا شي لعيبة. عرفت بانه داك السيد صيفط لي داك الشال شي ساحر، قاد فيه دقه لشي واحد ولا شي وحده، وقال هذاك ديال شي وحده، وانا اللي موصلو وجايبو بيديا. اش درت انا؟ ما عرفت شنو غادي ندير، واش نلوحو ولا نحرقو ولا شنو غندير. عرفت انه هادوك اللي كانوا يخرجوا ليا في الطريق ويخرجوا ليا في الحلم ويحذروا فيا، هادوك بحال اللي قلتي بغاو انه يمنعوني باش ما نديرش شي حاجة لشي واحد، واخا انا ما عارفش اصلا، ولكن كان شي واحد غادي يتاذى بزاف بسبابي. درت انا ما عرفتش شنو ندير، واش نمشي ندفنو في شي بلاصة، خفت نمشي ندفن داكشي ويبقى داكشي مستمر، ولا نمشي نلوحو في شي بلاصة. المهم ما عرفتش شنو غندير. اصلا انايا صونيت على دريس، قلت ليه السلام خويا هادي، قالت لي اسمح لي هذيك الامانة ديالك كنت كنقي الكاميو هادي، حطيتها نسيتها في station، ومشيت ضربت شي 20 كيلومتر، تفكرتها رجعت لتمايا ما لقيتهاش، ولكن كيفاش نعوضك ولا هادي وسمح ليا وكذا. هو طلع ليه الدم لواحد الدرجة ما كتصورش، طلع ليه الدم ويتفرقع، ولكن ما عنده ما يديرش. قلت ليه راه اسمح ليا، علاش ما بغيتش انايا نكون السبب باش يتاذى شي واحد، هادشي اللي كنت كنظن. ولكن مازال اش غيطرا؟ شديت انايا هداك الشال، مشيت ديتو تا لواحد الخلا تمايا وانا نحرقو. جلس الا مشيت دفنتو، الا مشيت لحتو، الا هادي، اللهم احسن حاجة هي نحرقو، ما غيبقى ليه الاثار. داكشي اللي طرا. صافي حرقتو، ساليت، مشيت رجعت للدار فرحان ناشط. صافي قلت انايا كاع داك الحمل اللي كان على كتافي حيدتو. مشيت ريحت مع الوليدات شوية، تفرجت في التلفازه بخير. قلت هاد الليلة كنت متيقن انني اول مرة غادي نعس مرتاح. مشيت باش نعس، بقيت نتفرج شوية بعدا بخير. بدات كديني الساعة شوية عاوتاني في داك الاول ديال النعاس ديالي. هاد المرة ما كيخرجش ليا داك الراجل الشارف، لا، تخرج لي واحد المراة ديال مختار، علاش حركتي الخادم ديالي؟ وهنا غيتفتحوا عليا البيبان ديال الجحيم ديال بصح. خرج ليا حاجة جديدة دخلت ليا في الواجهة. انا قلت تهنيت من داك الشارف ومن داك وداكشي بسبب هداك السحر اللي كاين في يديا ملي حرقته، ولكن فتحت عليا واحد البيبان اللي ما عمرني ما كنت نتخيل انهم يتفتحوا. انا في ديك اللحظة صافي عرفت بانه هادشي راه ما فيهش اللعب. اش غندير؟ مشيت عند واحد السيد، واحد الفقيه، قلت ليه راه شنو طاري ليا، شنو طاري ليا، عاودت ليه كلشي. المهم قال لي درتي الغلط، قال لي الغلط كبير اللي درتي هو فاش مشيتي شديتي نتايا داك السحر وحرقتيه. قال لي كل نوع ديال السحر عنده طريقه باش كيتفك. قال لي دابا انت ملي درتي شرع يديك ودرتي هكا بحال طفلتي على اذيتيهم. قال لي ولا اذيتيهم كيبغيو يتعاقموا. قلت له شنو المعمول السي فقيه؟ قال لي غندير لك رقيه وندير لك، دار لي الرقية وداكشي. عادي، ما باش هي كاين شي تغيير ولا امور غتبدا تبدل. امتى اول مره غنكون يلا خرجت من كازا بالكاميو، كيجيني تليفون، المرا كتغوت: ما كاش طاري، الدار تحرقات. الله يا ودي، كيفاش الدار تحرقات وبومبية والدرب مجموع؟ رجعت كتجري: ياك ما طرات لكم شي حاجه؟ ياك ما هادي؟ قلت لا، راه الحمد لله ما طرا والو. ما كيفاش؟ واش نسيتو الغاز؟ واش؟ قال لك لا، قال لك حنا جالسين ما علينا بين بينا كنتفرجوا حتى كتبان لك العافيه بدات شعلات من البيت، من بيت النعاس. تما غادا مع هربوا مع شعلات في الدار كامله، pompiers طفاو داكشي سميتو. صافي، حنايا شنو غنديرو؟ الصبر الصبر وصافي. انايا في الداخل ديالي عارف انا الدقه منين جايه بالضبط، ولكن ما باغيش نقول للمرا والو، ما باغيش. علاش؟ باش ما نخلعهمش، ما نكبرش الموضوع. اللهم خليني انا بيني وبينه، محاربين معايا انا، خليني المختار مع الجن. اش غيطرا؟ مشيت كريت واحد الدويره قريبه للدار نيت في الدرب، قلت نجلس فيها بما رتبنا امورنا وهذه، حتى الدار ديالي اللي ملك صافي ما بقى فيها ما فين تسكن، خصها تعاود تسباغ شي بلايص، راه صافي شي اعاده الترميم من الاول. اش غندير؟ مشيت كريت ديك الدويره، صافي الناس الله يجازيهم بخير، كل واحد جاب لينا شي حاجه د الفراش، كاين اللي هادي العائله، انا شريت شي لعيبات. المهم دغيا لقينا باش ما تكرفصوش في الزنقه ولا. ريحنا تمايا، دوزت تمايا واحد المدة، عاوتاني يلا بديت نخدم عاوتاني، نتحرك بالكاميو، نخلص الطريطات، خصني هادي خصني. مشيت كنتحرك تاني بالكاميو، اش غيطرا؟ غتحرق الدار اللي كريت، ماشي الدار الاولانيه، ديك صافي تحرقات، باقي يلاه بغي نجمع الفلوس باش نديرها، تحرقات الدار الثانيه اللي كريت. تما رجعت صافي وانا نقول للمرا، قلت لها: شوفي ها شنو كاين، ها شنو كاين. علاش؟ وليت خايف لي يمشيو يحرقونا، يحرقوا لي الولاد ولا. صافي انا تاكدت ان راه داكشي اللي جاني في الحل هو اللي داير هادشي. لا شوف، ما بقى ما يتخبى، ها اللي كاين، ها اللي كاين، ها اللي كاين. المهم شرحت لها اللي كاين، تخلعات. صراحة الله يحسن عوانها. اش غيطرا؟ غنتحولو تاني، غيبقاو يطراو لينا المصائب الكوارث. المرا ما بقاش قادة تصبر، مشات جمعت حوايجها، دات ولادها، قالت لي ما نقدرش نبقى معاك. قالت لي تا داير هادشي، انا اش غندير لك؟ وانا بكيت وكلشي، ولكن من حقها، اش غدير؟ المهم بقيت بوحدي، عايش بوحدي، وليت ما نعرف نعس، ما نعرف نخدم، الكاميو غا حاطو، الطريطات كيتجمعو، يلا نمشي نشد الطريق ولا شي حاجة يخرج ليا كلب في وسط الطريق، مش يطراو ليا شي عجب شي. صافي وليت حاطها الكاميو تمايا، بقيت ضربني ال saisie، مشاو الفلوس، دمرات الحياة، وليت ندور في الزناقي، مان بختار يسوق كاميو امورو بخير بوليداتو، حتى ولا كيدور في الزناقي بحال الهبال. هذه هي اللي كيدير الثقة في اي واحد، وهذه هي اللي كيتسرع قبل ما يسول. كانت هذه هي قصة البختار. ما كرهتش تقولوا لي في التعاليق واش هو اللي ظلمهم ولا هما اللي ظلموه، كل واحد شنو كيقول. حتى انت خلي التعليق ديالك، ما تنساش الاشتراك في القناة والاعجاب، والى حلقة جديدة، مع السلامة.